صباح النور. اليوم عائلتي طلبت مني أعمل لها صينية كنافة بالجبن. حتى أعمل صينية الكنافة لازم أول شي أبرش الجبنة وانقعها. هيدي جبنة العكاوي بتطلع حوالي 600 جرام. مش رح تأديني للصينية اللي بدي أعملها، لهالسبب رح استعين بجبنة الموزاريلا. هيدا النوع من الجبنة أنا جيبته ما فيه ملح كتير، يعني مرة وحدة نقع الجبنة بالمي وحطها بالبراد كفو لحتى أتخلص من الملح الموجود فيها. هلا رح بلش اقطع الجبنه. جبنه العكاوي رح اعملها، رح اقطعها بالسكينه، بس جبنه الموزاريلا رح ابرشها. هلا رح بلش بتقطيع جبنه العكاوي لانقعها بالمي، بس ما لازم احط جبنه العكاوي مع جبنه الموزاريلا لانه كل وحده ملحها مختلف عن الثانيه. انا ما برشت العكاوي لانقعها بالمي لانه بحس العكاوي قوامه بتدوب بالمي اذا بدي انقعها لفتره اطول، لهالسبب عم قطعها بالسكينه. ولازم بس اقطع جبنه العكاوي انقعها بمي مايله للسقعه، ودائما احفظها بالبراد مش على الطاوله برات البراد، لانه ما ننسى انه هيدي جبنه دخلها حليب. وهلا من بعد ما خلصت تقطيع الجبنه العكاوي يلي وزنها 600 جرام رح احط لها مي صالحه للشرب، يعني مش حيلا مي بننقعها. بعد بتتحمل مي. وهلا دغري لازم احط الجاط بالبراد. هيدي جبنة الموزاريلا هلا 400 جرام، لانه العكاوي 600 جبت جبنة الموزاريلا 400 جرام، وهلا رح بلش ببرشا. جبنة الموزاريلا لحطها بجاط لوحدها مش مع جبنة العكاوي، لأنه جبنة الموزاريلا فيها ملح غير جبنة العكاوي. هلا بدي غبمة بالمي، مي نظيفة للشرب أكيد، بس بليز كتير مهم إنه تحطوا كل نوع جبنة لوحده، لأنه كل نوع جبنة عنده ملح غير عن التاني. وهلا رح احط الجاط بالبراد. وهلا لما نقعت الجبنه بالمي وحطيتها بالبراد لازم احضر القطر. لحضر القطر انا رح اعمل 3 كبايات سكر مع كبايه ونص مي، طبعا مي نظيفه، مع حامض. يا اما بعصر ملعقتين حامض، يا اما بقص شرحه حامض وبحطها بالميات مع السكر على النار هي وعم تغلي. رح بلش فيهم. هلا هون عصرت نص حامضه بدي احطها فوق القطر. هلا رح سقط المي وولع الفرن. هلا رح احط السكر فوق المي ليغلوا مع بعضهم، وبحركهم احلى ما السكر يلزق بكعب الطنجره ويحترق. هلا رح احط الحامض فوق السكر والمي، بس بلشوا بالغليان. هلا كل ما ارتفع القطر بالطنجره بشقل الطنجره على النار شوي ليهبط شوي، احلى ما يفور على الفرن ويعمل حريقه. وهلا لحتى اعرف انه القطر صار جاهز لازم اطفي تحت منه. بحط قطر بالصحن، بحط قطر بالصحن وبالملعقه على القطرات، وبصير بوطي الملعقه وبعلي الملعقه، بحس اذا كانت عم تلزق بالقطر، واذا شي سميك مثل التلزيق عم بلزق على الملعقه بكون صار القطر جاهز. هلا معي انا الملعقه عم تلزق بالقطر، بحس بتقل بكعب الملعقه، بس تدق بالقطر معناتها القطر صار لازم اطفي تحته. بعدين كمان بصير القطر حطيته بالصحن، بصير هزهم للقطرات، بحسوا انه صار سميك القطر، ونقطة القطر عم تمشي بالصحن يعني ببطء، مش مثل كأنه مي، لازم اطفي تحتهم. هلا قبل ما اطفي النار بدقيقة وحدة دغري بس حط المزهر والمواد بدي اطفي. بحط لهم هيدي المزهر، بحط ملعقة صغيرة مزهر، وبحط ملعقة صغيرة موارد، وبطفي النار دغري. وهلأ من بعد ما طفيت النار تحت القطر، مدة الغليان القطر أخذ معي 5 دقايق لأني ما كترت المي بالسكر.
هلا من بعد ما خلصت تحضير القطر ونقعت الجبنه بالمي وحطيته بالبراد، بدي اطحن الكعك. الكعك انا هون جايبته ما فيه سمسم ولا اي نكهه، جايبته ساده لحتى لي ما يعطي نكهه بالكنافه، ورح بلش بطحنه. هلا بدي اقطع الكعك لقطع صغيره لسهل بالمكنه تطحنه. وهلا طحنته لصار بهالنعوميه كثير ناعم مثل الطحين. من بعد ما طحنت الكعك حطيت لكم اياه بالمجر كاب، طلع 3/4 الكابس، 3/4 الكبايه كعك مطحون. يعني انتم بدكم تطحنوا الكعك ليصير عندكم 3/4 الكبايه، يعني كبايه ناقصه شوي. وهلا من بعد ما خلصت طحن الكعك حطيت زبده على النار بالتقليه، بيطلعوا ربع كبايه زبده لحتى احط الكعك فوق منهم، للكعك يتشرب بس نكهه الزبده انا بدي. وهلا بدي افرد الكعك فوق الزبده من بعد ما الزبده داب. هلا انا وطيت النار من بعد ما داب الزبده، حطيتها على نار خفيفه احلى ما يحترق الكعك معي. هلا بدلني قلب بالكعك بس ليتغير شوي صغيره لونه، يصير شوي غامق. عم ضلني قلب بالكعك لحتى لي يشقر لونه. وهلا خلص معي الكعك حمرته، هيك لازم يطلع لونه. ومن بعد ما خلصنا تحضير الكعك وصفينا الجبنه، هلا بدنا نظبط قشطه الكنافه. ولحتى اعمل قشطه الكنافه بحاجه لسميده خشنه، هذا اللي بنستعمله للمعمول او النموره رقم 2، سميده خشن رقم 2، مش الناعم ولا الخشن كتير، هي الوسط. بدي كبايه وربع منه، وبدي ربع كبايه سكر للقشطه، بدي ملعقه صغيره، ملعقه كبيره يعني ملعقه طعام، وبدي علبه قشطه هلا بتشوفوا امتى بنحطها، وبدي مسكه معهم، واكيد ما زهر وما ورد، والحليب 7 كبايات ونص حليب. وهلا من بعد ما نقعت الجبنه 4 ساعات لازم اتخلص من المي وحطه على شاشه لنشفه منيح. وانا من بعد ما صفيت الجبنه شلت المي منه، تخلصت من المي وعصرتهم بايدي، فلشتهم رجعت على الوراق، او اذا عندكم منشفه او شقف مطبخ نضاف بتفرشوا الجبنه عليها لنقدر نتخلص من المي الموجوده فين. هيدي جبنه العكاوي وهيدي جبنه الموزاريلا. هون هاي جبنه الموزاريلا انا فلشتهم لاقدر اتخلص من كميه المي قد ما بقدر اتخلص منها. اول شي رح ندير النار تحت الطنجره ورح احط الزبده يلي هي ملعقه كبيره وانطرها لتذوب. هلا من بعد ما دابت الزبده رح سقط السميد الخشن عليها وقلبهم بالزبده، ورح فرغ السكر على السميده والزبده وقلبهم. بعدني عم بقلب بسميد الخشن مع السكر والزبده لحتى اتاكد انه السميده شربت الزبده. هلا لما سخن السميده لازم سقط الحليب، 7 كبايات ونص حليب. وهلا رح ضلني اقلب بالحليب والسميده والسكر لحتى يذوبوا ويبلش بده يجمد ويصير كسم القشطه. بس بدي انتبه انه ما اول نار تحت الحليب احلى ما يشعط، على طول على نار خفيفه او نار متوسطه. وهلا حطيت الحليب على النار وبدي دق المسكه. انا جبت 2 انفلوب مسكه لانه ما في كتير بقلبه، بيعطينا نكهه طيب المسكه. هلا بدي دقه، ولدق المسكه لازم ارش عليه شويه سكر احلى ما يجبل ويلزق ببعضه. سكرها منيح احلى ما يظهروا لبرا انا وعم دقها. وحتى على شي سميك او على شقفه وبدقها. هيدي المسكه من بعد ما دقيتها بالسكر هيك صارت. وهلا من بعد ما جمدت القشطه وصرت رح اطفي تحتها بدي سقط المسكه وبدي احركها منيح احلى ما تجمد فرد محل. هلا ورا المسكه دغري بدي سقط القشطه.
وهلا لما نزلت القشطة علبة النسلة بدي احط ملعقة مواد. وهلا لازم اطفي النار. وهلا سخنت شوي الصينية لدوب الزبدة عليها. هيدي الصينية قياسها 34 سنتي. بدي مد فيها الكنافة. هلا بدي احط ملعقتين قطر قبل ما افرغ القشطة. هلا من بعد ما دهنتها بالزبدة وحطيت عليها قطر لازم احط الكعك يلي عملته بالزبدة كمان. هلا بعمله بصبيع الكعك حتى ما يكون مجمع من شي محل. هلا بدي احط كعك لحتى يغطي شبه تغطية، يعني ما ضروري يكون كلها كعك، هو اهم شي وجهه. هيدي القشطة قبل ما اكتبها فوق الصينية برجع بضربها بالملعقة لترتخي شوي. هلا بدي اسويها مسدها كلها نفس السماكة تكون. وهلا بدي احط جبنة العكاوي بالجاط لاخلطها مع جبنة الموزاريلا. اخلطها بالموزاريلا. وهلا بدي مد الجبنة على وجهها، على وجه القشطة. هلا لغطي وجه الجبنة بالقشطة كمان. جرب مسدها كلها بنفس السماكة. بدي جرب رققها قد ما بقدر للقشطة، ما بدي اياها سميكة، بدي اياها على وجه الجبنة تكون كتير رقيقة. وهلا من بعد ما حطيت القشطة ومستها كلها على نفس المستوى وبس رقيقة، لازم غطي لها وجهها بالكعك. هلا وجهها لازم منيح يتغطى بالكعك، ولازم بلس وجه الصينية منيح منيح. وهلا بدي ملس وجه الصينية على مهلة، يعني لازم تكون ايدي خفيفة على القشطة احلى ما جبلها بصبيعي. بدي اعملها على مهلة مش بسرعة، على مهلة. اذا كنتوا عازمين عالم على الصبحية وحابين تعملوا لهم صينية كنافة، هيدي فيكم تحضروها قبل بنهار وتحطوها بالبراد، وبس يجوا لعندكم العالم قبل ما يوصلوا ب5 دقايق بتفوتوها بالفرن. هيدي نوع الكنافة ما بدها خبز بالفرن، بس بدها تسخين لحتى يدوب الجبنة وبس، يعني 10 دقايق على نار خفيفة بقلب الفرن. وهلا الكعك من بعد ما حطيته وخلصت لازم كبسه بصبيعي لحتى يلزق بالقشطة، حتى انا وعم بسكبهم بالصحن ما يفرط. هيدي يعني فيكم تقولوا عنها صينية كنافة طريقة شبه النابلسية بس على شغل بيت. وهلا من بعد ما مديت صينية الكنافة بدي ادخلها على الفرن بس 10 دقايق. بقفرها بس يكون لها 10 دقايق بالفرن، بشكل السكينة بالنص وبسحبها. اذا لقيت الجبنة مايعة ساحت معناتها بقاش بدها بالفرن، لازم ضهرها، لانه هاي الصينية كلها جاهزة، التوست محمص، القشطة معمولة، كل شي، ما بدها وقت كتير بقلب الفرن. 10 دقايق بزيادة عليها لحتى الجبنة تدوب. وهلا رح ادخلها الفرن ربع ساعة على حرارة 335 مشان تذوب الجبنة فيها.
من بعد ما حطيتها ربع ساعة بالفرن، وهلأ دهرتها وحطيت عليها فستق حلبي، وهلأ رح نقطعها. قدمت لكم اليوم طريقة الكنافة، وبتمنى تكون نالت اعجابكم. بليز ما تنسوا تشتركوا معي بالقناة. ميرسي كتير.